ازيكم؟ في الفيديو اللي فات شرحنا طريقة إنشاء حساب على منصة ايزي اوردر وتفعيله. الفيديو ده هنشرح ازاي نضيف أقسام ومنتجات ونضيف الخواص بتاعة المنتج سواء مقاس أو لون. تمام. أول حاجة بعد ما نفعل المتجر هتكون دي الواجهة اللي ظاهرة قدامنا، تكون بالمنظر ده. أول حاجة عشان نضيف أقسام هنضغط على كل المنتجات، بعدين الأقسام. تمام. بعدين نضغط على كلمة إنشاء. طب ايه هو اسم القسم ده؟ احنا دلوقتي على سبيل المثال عندنا متجر متخصص في الساعات، فاحنا عايزين نعمل قسم للساعات الرجالي لوحدها، وقسم للساعات الحريمي لوحدها، وقسم مثلا للساعات الرياضية. فاحنا لازم نعمل لكل نيتش معين قسم. المهم احنا هنكتب هنا مثلا على سبيل المثال يكون ده اسمه ساعات رجالي. تمام. الرابط ده احنا بنكتب كلمه ليها علاقه بالقسم نفسه، ده مثلا اسم القسم ساعات رجالي، فاحنا هنكتب هنا مثلا ووتش مان، مثلا ووتش مان. اعمل حسابك ان غير مسموح استخدام الفواصل، يعني ما ينفعش تستخدم اللي هي المسطره. عايز تعمل فاصله بتعملها بالشرطه دي. تمام. الزر ده اللي هو هل تظهر في الهيدر، ده لو انت عايز القسم يكون ظاهر في اعلى المتجر من فوق. دي على حسب انت محتاجها ازاي. لو وقف الظهور دي لو انت محتاج في قسم يظهر قبل قسم، يعني انت عندك كذا قسم محتاج قسم يظهر قبل قسم. طب دي هتعملها ازاي؟ هتضيف هنا رقم اكبر من موجود في القسم الثاني. تمام. يعني انت مثلا هنا هتضيف 6 وفي القسم الثاني هيكون 5، فالقسم ده هيظهر قبل القسم الايه الثاني. مخفيه دي لو انت مش عايز القسم يظهر خالص، يعني عايز يكون عامل القسم بس ما يظهرش خالص. الخانه دي اللي هي قسم رئيسي، ده لو انت عندك قسم رئيسي متفرع من يعني انت عايز القسم ده يبقى متفرع منه. بمعنى ايه؟ مثلا انت عندك قسم اسمه ساعات، ده قسم عام، المفروض بقى يبقى فيه جوه القسم ده قسم ساعات رجالي، ساعات حريمي مثلا، ساعات رياضيه. فانت مثلا دلوقتي هتعمل ساعات رجالي وانت عامل اصلا قسم اسمه ساعات، فانت تختار هنا القسم اسمه ساعات عشان يبقى القسم ده متفرع منه. تمام. هنا ده التفعيل اللي هو محرك اتش ام ال، ده انت لو عايز تضيف اكواد او اي شيء ليه علاقه بقى بالبرمجه والكلام ده. تمام. بس وهنا هتضيف صوره للقسم، طبعا لازم تضيف صوره. خش مثلا على الساعات، ساعة يسوت، مثلا نضيف الصورة دي ونضغط حفظ. كده احنا بقى عندنا قسم اسمه ساعات رجالي. تمام. عايزين بقى دلوقتي احنا نضيف منتجات جوه القسم ده. نضغط هنا، نخش على خانة المنتجات، هنا كل المنتجات، نضغط على إنشاء. اسم المنتج هنسميه مثلا ساعة تيسوت. رابط المنتج برضه زي المرة اللي فاتت، هتضيف كلمة ليها علاقة بالمنتج تكون بالإنجليزي. تمام. نضيف مثلا تيسوت. تمام. معرف الاس كيو ده لو المنتج مش خاص بيك والمنتج مربوط بافلييت، ده انت بتضيفه عشان المنتج يتربط بالافلييت. طبعا احنا المنتج ده خاص بينا. تمام. فاحنا مش هنضيف هنا حاجه. لو المنتج ده دروب شيبنج تبع منصه التاجر مثلا، اي منصه من دي لازم تضيف له هنا المعرف الاس كيو. لو انت استوردت المنتج مفيش داعي ان انت تضيف الايه المعرف الاس كيو. الميتا ديسكريبشن دي خاصه بالاس اي او، لو انت عايز تضيف مثلا اكواد خاصه بمنصه جوجل كونسول، او كلمات مفتاحيه، او اي شيء له علاقه بالاس اي او. سعر المنتج هنا بتضيف سعر المنتج الاصلي، وهنا في سعر التخفيض لو انت عامل تخفيض عليه. مثلا احنا سعر المنتج الاصلي 500، وهنا سعر التخفيض مثلا 450، احنا كده عاملين خصم ايه 50 جنيه. خانه الاولويه في الظهور دي لو انت عايز منتج يظهر قبل منتج تاني. تمام. مثلا زي في خانه الاقسام كده، لو انت مثلا عايز المنتج ده يظهر قبل منتج تاني، يبقى انت هتضيف مثلا في المنتج ده رقم 5 او رقم مثلا 10، والمنتج التاني يكون رقم 9، فبالتالي ده هيظهر قبل الايه التاني. هنا هيقول لك اختار القسم اللي عايز تضيف في المنتج، احنا هنختار القسم اللي احنا لسه عاملينه اللي هو ايه، اللي هو ساعات رجالي. وصف المنتج هنا بقى هتضيف مثلا ايه، يعني مميزات الساعه ايه، اي حاجه ليها علاقه بالمنتج بقى. عندنا مثلا هنضيف هنا إيه، الساعة ضد المياه، الساعة الساعة مزودة، بعداد تاريخ. تمام؟ بس طب خلينا صور المنتج هنا وتضيف صور للمنتج. الصورة الرئيسية للمنتج دي هتبقى ظاهرة في الايه، في أول ما تخش على المنتج. مثلا هنضيف الصورة دي، وصور أخرى للمنتج مثلا هنضيف الصورة دي.
عمل لاند بيج احترافيه. هنا دي ميزه بتقدمها منصه ايزي اوردر، ان انت تقدر تعمل لاند بيج احترافيه للمنتج ده. وممكن كمان تستخدم صفحات هبوط جاهزه، بس لازم تكون مشترك في اضافه صفحات الهبوط، وهي منصه ايزي اوردر برضه عاملاها مجانا. تمام. استخدام صفحات الهبوط جاهزه دي، انت ممكن تستورد اي صفحه من دول وتعدل انت عليها بما يناسب الايه المنتج الخاص بيك، او تعمل انت واحده من الصفر. طبعا احنا هنعمل فيديو عن طريقه ازاي تعمل صفحه هبوط من الصفر هنا للمنتج الخاص بيك. طب خانه منتج متعدد الخواص، ايه بقى الخانه دي لو انت عايز تضيف الوان ومقاسات للمنتج الخاص بيك. تمام. اول حاجه عشان نضيف الوان او مقاسات هنضغط اضافه متغير جديد، بعدين هنضغط على نوع الخيار. هنا انت عندك ايه؟ ازرار او لون او قائمه منسدله او صوره او كده. انت ممكن تضيف ازرار دي لو انت عايز العميل يختار يدوس على زر مثلا مكتوب عليه احمر او اخضر او اصفر او كده، او المقاس معين. لو انت حابب ان انت اللون مثلا تضيف لون، محتاج ان العميل يشوف صوره اللون نفسه، انت تعمل ايه؟ بدل من كلمه ازرار هنا هتختار صوره. او ممكن مثلا لو انت عايز لون بس اللي هي دايره صغيره مثلا سوداء او حمراء او كده، يختار منها العميل، ما هتدوس على كلمه لون. لو انت عايز صوره المنتج نفسه باللون، يعني مثلا الساعه باللون الاسود او الساعه باللون الابيض، بتضيف هنا مثلا تكتب اسود وترفع صوره الايه الساعه مثلا باللون الاسود اللي هي دي. فالعميل بدل ما هيختار يدوس على الساعه دي نفسها، اللي هو بدل ما يدوس على احمر او اخضر او اسود او كده. تمام. دلوقتي احنا هنعمل ايه؟ هنضيف اسم المتغير نفسه. اسم المتغير نفسه ده هتكتب كلمة اللون أو المقاس، كلمة اللون نفسها، مثلا اكتب اللون. تمام. نوع الخيار هنا نخليه أزرار. اسم المتغير بقى هنا اللون نفسه اللي هو مثلا أسود. وما نعوز بقى نضيف لون تاني، بنعمل إيه؟ بندوس إضافة عنصر المتغير. هنكتب إيه؟ مثلا أبيض. تمام. نكتب أبيض. حلو. طب احنا بقى نفترض عايزين نضيف مقاسات، مثلا الساعة دي ليها مقاسات، أو احنا مثلا مش شغالين على ساعات، شغالين على هدوم، فاحنا محتاجين نضيف مقاسات. هنعمل ايه؟ خلاص احنا كده ضفنا اللي هو اللون، لازم نضيف المقاس. مش هنضغط على اضافه عنصر المتغير، نضغط اضافه متغير جديد، وهنا هنكتب كلمه المقاس زي ما عملنا فوق. وهنا اضافه عنصر متغير مثلا هنسميه مقاس اكس لارج مثلا. طب عايزين نضيف 2 اكس، اضافه عنصر متغير هنضيف 2 اكس لارج. تمام. هنا دي بقى الخانه دي مهمه جدا جدا جدا، ناس كتير بتقع فيها تقول لك ايه؟ ان انا غيرت السعر من الخانه دي والسعر ما اتغيرش هنا. طب ليه؟ لازم هنا تكتب السعر وتكتب سعر التخفيض، تكتبه هنا قصدي معلش، تكتب هنا سعر المنتج وسعر التخفيض وتضغط تعيين للكل. ليه بقى؟ لان في مثلا ناس عندها الوان معينه او مقاسات معينه بسعر مختلف عن باقي الايه الالوان او المقاسات. فانت لو انت عايز تعمل مثلا مقاس او لون معين بسعر مختلف، بتيجي هنا من خانة منتج متعدد الخواص، بتنزل على مثلا اللون والمقاس اللي انت محتاجهم، او المقاس اللي انت محتاج ان هو يبقى ايه بمبلغ اكبر من سعر المنتج اصلا. وبتيجي هنا في الخانه دي تزود بقى سعره، مثلا تخليه 600، او وهنا سعر التخفيض مثلا تخليه 500. كده انت زودت سعر مقاس معين او لون معين من المنتج ده. تمام. وبتضغط بعدها، بتضغط ايه هنا؟ استنى، في اعدادات متقدمه دي لو انت عايز تقفل السله، لو عايز ما تخلي العميل يشتري من نفس الصفحه وتقفل السله. ده لو انت عايز يبقى فيه زر اسفل الصفحه يضغط عليه العميل يشتري منه، يعني يبقى فيه زر كده بيقول له ايه؟ اشتري الان او كده. ده شراء المنتج من نفس الصفحه لو انت مش عايز العميل ايه يروح على السله وكده يكتب بيانات المنتج من ايه من نفس الصفحه. تفعيل المراجعات ده لو انت عايز تضيف تقييمات للمنتج من الخانه دي، طبعا احنا هنعمل فيديو عنها ان شاء الله. عدد زوار وهمي، وانت عايز تظهر عدد ناس معينين بيزوروا المنتج ده، يعني مثلا تكتب يبقى بيتكتب كده يزور الآن عدد 70 شخص مثلا الموقع. تمام. تفعيل خاصية المخزون الوهمي دي، انت بتضيف عدد قطع وهمي بحيث ان العميل ايه تخليه تشجعه على الشراء، تقول له مثلا متبقي 3 قطع بس، فالعميل ايه يشتري. وده عداد وهمي برضه لو انت ايه عايز برضه تشجع العميل على الشراء، تقول له فاضل مثلا ساعة على انتهاء الخصم، اشتري دلوقتي، فهو ايه هيشتري يعني هيشجعه ان هو يشتري. منتج مخفي ده لو انت مش عايز المنتج يظهر في المتجر. اخفاء عداد القطع ده لو ايه بيبقى في عداد قطع كده، هنجرب دلوقتي نشوف يعني بيختفي ازاي او ايه هو عداد القطع ده. اخفاء الهيدر ده وانت مش عايز العميل يروح على المتجر من ايه من من صفحه المنتج، يعني انت عامل صفحه منتج مش عايز العميل يتحرك من صفحه المنتج دي يروح على المتجر. دي بتفيدك لو انت شغال على ايه على منتج واحد، يعني مش اكتر من منتج.
تمام. وتفعيل الشحن المجاني للمنتج دي، بس دي لازم تفعل معاها ايه؟ السله. أنا قصدي لازم تلغي السله، ما ينفعش تكون مفعل اللي هي التفعيل الشحن المجاني للمنتج ويكون مفعل معاها السله، لازم تلغي السله. تمام. الخاصيه دي بقى خاصيه عظيمه، دي بقى بتعمل ايه؟ دي بتبعت للبيكسل سعر اقل من سعر المنتج، فبالتالي السي بي ام عندك بيقل في الاعلانات، يعني التكلفه لكل ظهور بتقل، لان الفيسبوك بيحاسبك يعني لو انا ببيع منتج ب 1000 جنيه، بيحاسبني على السي بي ام اللي هو التكلفه لكل ظهور بسعر اعلى من الشخص اللي بيبيع منتج مثلا ب 200 جنيه. فالخاصيه دي انت مثلا بتبيع منتج ب 450 جنيه، ممكن تكتب 350 جنيه، فالفيس مش هيقرا 450 جنيه هم سعر المنتج، لا هيقرا 350 جنيه تضيفهم هنا، فبالتالي هيقلل السي بي ام، وبالتالي كمان سعر الاوردر ايه؟ هيقل. فدي خاصيه عظيمه يعني بصراحه. ايه تاني؟ بس فانت هنا عندنا كمان خاصيه ربط مع شركات الافليت، ده لو المنتج مش خاص بيك، لو المنتج مش خاص بيك، لو المنتج خاص باي شركه من دول، بتكتب هنا كود المنتج في الشركه ورابط المنتج، وربط المنتج قصدي، وبتضغط حفظ وتفعل الزر اللي هو تبع يعني اللي هو الشركه اللي تابعه للمنتج. اعلانات المخزون، اعلانات المخزون دي انت هنا بتضيف مثلا التوتال بتاع المخزون كله بالالوان بالحساب كله، يعني انت مثلا عندك لون ابيض في منه قطعتين، ومقاس اكس لارج في منه 10، انت المهم بتجمع كل دول وبتضيفهم هنا. تمام. ده لو انت حابب تفعل خاصيه المخزون، وبتضغط وبتفعل تتبع المخزون وتعطيه المنتج عند النفاذ ايه؟ المخزون. فالمخزون كل ما اوردر بيجي بيبدا يقل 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 لحد ما ايه؟ يعني ينقص خالص ويخلص، فبيتكتب في المتجر ان المنتج ده، ان اللون او المقاس ده مش موجود او مش متاح حاليا. تمام. وما تنساش لو انت عملت خاصيه المخزون دي وعايز بقى تضيف مثلا عايز لون او مقاس معين اما يخلص من المتجر من خلال منتج متعدد الخواص، من هنا بتضيف عدد القطع من هنا. شوف هنا بيقول لك لون اسود مثلا مقاس 2 اكس لارج، عدد القطع هنا انت بتضيف بقى اللي هو انت عندك من اللون الاسود مقاس 2 اكس لارج قد ايه؟ هنقول مثلا عندها 2، واخد بالك؟ فانت ما كل ما يجي اوردر بيقل بقى من هنا. وعندك هنا خاصيه التمويه، دي خاصيه برضه عظيمه بس لازم تشترك فيها وهنعمل لها فيديو نشرحها. وكاستم بيكسل دي لو انت عايز تشتغل على بيكسل مخصص للمنتج ده. طب دي بتفيدنا في ايه؟ لو انت مثلا عندك متجر ساعات كله، وجيت في مره حبيت تشتغل على مثلا ملابس، فانت لو اشتغلت على نفس البيكسل اللي هو بتاع الساعات، البيكسل بتاعك هيبوظ. فانت هنا هتحتاج تشتغل على بيكسل ايه للمنتج ده بس، تضغط على اضافه بيكسل وتضيف هنا معرف البيكسل والبيكسل ده خاص بمنصه ايه، وبتضغط حفظ. طبعا كل ده احنا ايه هنشرحه في الفيديوهات الجايه، بس احنا كده نضغط حفظ نموذج الرسالة. طب لو جات لك الرساله دي ايه السبب بقى؟ الرساله دي طبعا خطا بيظهر لناس كتير، طبعا هم ما بيبقوش عارفين السبب. ايه سبب الخطا ده؟ انت هتدور بقى على ايه؟ على الخانه الحمراء اللي هتظهر لك، ظهرت لك هنا خانه حمراء يبقى المشكله بسبب ده. تضغط ازاله، ترجع تاني، تضغط حفظ. كده مبروك المنتج ايه؟ اتعمل. طب احنا عايزين نجرب الخواص اللي هي بتاعت اعدادات متقدمه عشان تبقوا فاهمينها. طب نشرح هنا بقى الايه الخواص دي مفيده في ايه او بتفيدنا في ايه. دلوقتي احنا عايزين نلغي تفعيل زر ثابت اسفل الصفحه اللي هو الزر ده، نلغي تفعيل الزر ده وبنضغط حفظ. كده الزر مش هيظهر هنا. تمام. عايزين مثلا نلغي شراء المنتج من نفس الصفحه، بنلغي تفعيل الزر ده وبنضغط حفظ. كده المنتج عشان تشتريه لازم هتضيفه للسله، تضغط هنا او تضغط هنا للشراء، المنتج هيتضاف للسله. تمام. اخفاء الهيدر ده لو انت مش عايز العميل يخرج بره المنتج عشان انت بتشتغل على منتج واحد، ضغط حفظ. بص كده انت العميل مش هيقدر ايه، بس لازم تكون انت مفعل لاند، لازم تكون مفعل لاند فيه، لانه هنا ممكن لو ضغط على الرأسية هيطلع، لازم انت تكون مفعل لاند بيج فيه. كده العميل لو انت مفعل لاند بيج مش هيقدر يخرج بره الصفحه دي، يعني هيشتري من الايه، من صفحه المنتج بس، مش هيقدر يطلع على المتجر بره ويشوف ان انت المتجر عندك فاضي. منتج مخفي، لو احنا عايزين نخفي المنتج من المتجر. اخفاء عداد القطع دي لو انت هنا في عداد قطع بيظهر لو انت مفعل الشراء من نفس الصفحه، لو انت مفعل الشراء من نفس الصفحه في منتج هنا في عداد قطع هنا بيظهر. انت هنا مش لو عفوا انت دلوقتي لو مفعلتش الزر في عداد قطع هنا ايه بيظهر اللي هو ده، انت لو عايز تخفيه تخفيه من هنا.
تمام كده احنا يعتبر شرحنا طريقة إضافة أقسام، طريقة إضافة منتج، طريقة إضافة خواص المنتج سواء مقاسات أو ألوان، وشرح وتوضيح جميع الخانات اللي بتقابلك وأنت بتضيف منتج. في الفيديوهات الجاية إن شاء الله هنكمل شرح لمنصة ايزي اوردر، احنا عاملين لها كورس كامل. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتتابع بقية الفيديوهات اللي تنزل. شكرا لكم، مع السلامة.